أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله. ما شاء الله. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ما شاء الله. سبحان الله. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. سبحان الله. ما شاء الله. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. لا إله إلا الله. ما شاء الله. سبحان الله. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. ما شاء الله. سبحان الله. الله الصمد لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. سبحان الله. لم يلد